نفتتح معكم اول حلويات العيد لهذا العام ان شاء الله بهذا البنيون الهايل، شكله راقي بزاف، بنين، يجي طري. انا هاد la recette معتمدتها منذ سنوات وكنت نخدم بها حتى les commandes. عندي هنا paquet gâteau، انا خيرت هذا تاع مون اللي يجي fourré au chocolat، يمد ذوق هايل للبنيون. نرحيه ونحطوه في اناء، نضيف عليه كيله تاع مكسرات اللي يكونوا محمصين ومرحيين، كيله تاع la feuilletine وحلوه الترك. نخلط مليح المكونات هادوما. من بعد نروح نلايم الخليط تاعي ب la pâte à tartiner. انا درت la pâte à tartiner هديه تاع مون على خاطر بزاف بنينه، تمد ذوق هايل للبنيون. هنا كي تكونوا تلايموا الخليط تاعكم ما تخلوهش يابس وتانيك ما ديروش جاري. ومن بعد كي تكملوا تلايموه روحوا شكلوه كرات. هنا تحبوا وزنوهم، تحبوا عينكم هي ميزانكم، ولا على حسب ال moule اللي رايحين تخدموه فيه. ومن بعد كل كرة نعمرها لداخل بكريمة البندق المحمص هذه تاع مون، راح تمد ذوق هايل ومختلف للبنيون. ومن بعد نروح نجيب ال moule تاع السيليكون لاني حندير فيه الشكل تاع البنيون ديالي. كل واحد يخير الشكل اللي يكون عنده في الدار ولا اللي راهو حاب يديرو. ندوب كمية تاع الشوكولا، انا درت chocolat au lait. ومن بعد نعمر هذاك ال moule تاع السيليكون تاعي بشوكولا هذيك، نحي كامل الزوائد، نقلبو نحي كامل الزوائد وندخلو للمجمد يبرد حتى تحكم هذيك الشيكولا روحها. ندير لداخل البنيون تاعي، نغلف بكمية واحدة اخرى تاع الشوكولا من الفوق وندخله للمجمد حتى يعاود يبرد ويحكم روحو. نديموليهم وشوفوا لي النتيجة، جاني بزاف بنين شباب هايل، جربوه على بالي بلي رايحين تحبوه.